كنخرجوا هنا صافي، ما كنمشيو حتى بلاصة اخرى غير هنا صافي، ما كازابلانكا صافي. في دار البيضاء صافي. قريبه لفهاديك الوقيته ديال اللي كتكون فيها كلشي. بحال الزعما. شحال كتخسر الفلوس ملي كتكون كلشي؟ كاع 20,000 quoi هذا الجد. كلشي ديالك؟ تمشي للبلاد بن قرير. شحال تقريبا تيخسر الفلوس؟ ال moyen transport وما تدخل في يدك. شحال؟ هو شي 1000 ديال الدرهم ديرها في جيبك. في البلاد قلعة مكونة. شحال كاين؟ واش غادي نقول لك، على حسب الوقت. الا كان بغيت نخدم شي حاجة ولا شي يكون داك الشيء طالع الى تقريبا شي 7000 درهم. كيمشيو للعربية عند دار جدي، عندهم الكرموس وعندهم تقريبا شنو في ال congé. انا بوحدي 2000 حتى 3000 درهم. كاين مدرسه، كاين صداع، كاين كلشي، في غادي ما بقى والو. تقريبا الفلوس كتخسر ملي كتكون في الدار؟ اه. شحال الفلوس كتخسر؟ وكان هذا ال congé داكشي اللي شديتي تخسرو وسير تلعب في البحر. في كازا. مدينة كتمشي؟ شنو مدينة كنتي؟ وانا اللي كازاويه، كازاويه كنبقى غير هنايا. ما نقدرش نقول لك شحال، ما نقدرش نقول لك شحال ديال الفلوس. شي الكرا، ما كنخلصش الكرا كاع، كنريح فابور، كنخلص كاع ديك 600 درهم كاع. هادي هي اللي بوحدي انا، الله يجعل البركة. ديالي كندوز وحده الدار، حيت ما عنديش congé. صافي غنولي مشهور دابا.